بس جزء كبير قوي من الامان هو الجراح والتقنيات الجراحيه اللي بيستخدمها وخبرته الطويله في التعامل مع ازاله الميه البيضاء بانواعها المختلفه، من اول التشخيص في العياده ثم استخدام التقنيه اللي هو عايزها داخل العمليه ثم علاج ما بعد العمليه. عمليات الميه البيضاء بتتعمل مئات والاف المرات في كل يوم علشان هي معامل الامان فيها عالي جدا. كل المستهلكات اللي احنا بنستخدمها هي خامله جدا على العين. العدسات المتطوره جدا البريميوم اي ال اللي بنستخدمها خامله تماما، لا تتفاعل ابدا مع اي اناسيج من انسجه العين. هي الفكره في الاول بتبدا من اول العياده، انت بتشخص المريض جيدا وتعمل له كل الفحوصات اللازمه وتقدر ان انت تقيس عدد الخلايا المبطنه للقرنيه، ودي اكتر مكان يمكن ان يحدث عليه الضرر باستخدام الموجات فوق الصوتيه. العمليه مش هي استخدام الموجات فوق الصوتيه، هو انهي جهاز. احنا عندنا 6 أو 7 اجيال من استخدام الاجهزه. كل ما تستخدم جهاز متطور اكتر وتعرف ازاي ان انت تستخدمه وتعدل فيه في الجهاز الكمبيوتر بتاعه وتستخدم البارامترز المظبوطه علشان تؤدي الى في النهايه الى ازاله الميه البيضاء بنوعها ده الخاص بالعيان ده بشكل كفء ومن دون اي خطوره على قرنيه.